بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هنشرح مع بعض كيفية تغيير الاويل سي او الميكانيكال سيل او الحشو الخاص بموتور المية. ده موتور مية نوع كالبيدا، واحد حصان بيجيب مية من هنا. ده المكان اللي بيجيب منه المية، بيجيب مية من هنا. طبعا دي المشكلة دي بتكون مشكلة الحشو او الميكانيكال سيل. دلوقتي احنا هنكشف عليه وهنغيره لان هو فيه مشكلة. طيب الحشو ده زي ما احنا شايفين كده، خدوا بالكم كده، في هنا في كاوتشة هنا. الكاوتشة دي معمولة عشان لما الحشو ده يضرب المية ما تدخلش على الموتور تحرقه. فالكاوتشة دي برضو مهمة جدا، حتى لو هي مش موجودة احنا ممكن نعمل لها ايه، نركبها، نعمل لها واحدة ونركبها برضو في نفس المكان كده. هي دلوقتي راكبة وشغالة والحمد لله ان هي شغالة، عشان كده الموتور ما اتحرقش. الكاوتشة دي لو مش موجودة المية تطلع من الموتور، هتدخل للملف هنا، وانت ونصيبك بقى. لو المية دخلت على الملف، في هنا فتحة هنا اهي، وانتوا واخدين بالكم في فتحة هنا اهي، اهي الفتحة دي بتبقى موجودة هنا عشان لو المية دخلت هنا متلحقش تدخل على السلوك. في بعض المواتير بتبقى الفتحة موجودة هنا، تبقى في فتحة موجودة هنا، وبعض المواتير بتبقى في فتحة تانية موجودة هنا. دي عشان لو دخلت مية من جوه تصفي، وعشان ما تحرقش الموتور. طبعا الموتور الحمد لله ان هو ايه، مفيش مية بتدخل جوه الملف دلوقتي. وان شاء الله احنا هنغير الحشو هنظبطه. اول حاجه هعملها هفك الايه ده، نص هفك الجزئين دول من بعض، لان ده الجزء الخاص بالموتور وده الجزء الخاص بالبامب او بايه، وحده الانضباط اللي بيتم فيها ضغط الميه. الميه طبعا زي ما احنا عارفين بتدخل من هنا وبتطلع من هنا. يلا تعالوا معايا. هنيجي كده بنفك عادة هنا، الاتنين كده قدام بعض. كده احنا فكينا ايه، فكينا الموتور. دلوقتي احنا قلنا الجزء ده اللي خاص بالبامب. طبعا انا بفك الجزء ده لازم انا اطمن على حاجه جوه، وهي حاجه مهمه جدا في جوه خالص. انا لو خدت بالكم معايا، لو الكاميرا هتجيبها، في هنا جوه خالص اهو ظهرت. شايفين الفتحه دي؟ الزور اللي جوه اللي موجود خالص ده لازم اطمن عليه ان هو مش مسدود. اهو شايفينه كده؟ ده رقم واحد لازم نطمن عليه. لو مسدود ولا حاجه الموتور ده مش هيشتغل، مش هيسحب ميه اصلا. اهو اهو
هو الحمد لله دلوقتي هو مش مسدود ومفيهوش اي مشكله. هنفك الجزء ده، دي الامبيلر او الساقيه زي ما بيقولوها او زي ما بيقولوا عليها او الريشه، وده الوش بتاع التوجيه. طبعا في بعض المواتير بيبقى الجزء ده الموجود ده بيبقى حاجه مصنوعه من البلاستيك او من الباكلايت، وده مهم جدا وانت بتشتري الموتور. هتلاقي مكتوب كده على الموتور وش توجيه مصنوع من الزهر، اللي هو ده. في وش توجيه تاني بيبقى بلاستيك او باكلايت. طبعا الزهر ده انضف حاجه وبيفرق برضو لان هو برضو بيبقى عليه حمل وبيأثر برضو في شغل الموتور. وزي ما انتم شايفين كده هنا السطح ده كده هو مفيهوش رواسب. لو في رواسب هنا بتعلي صوت الموتور، هي ما بتأثرش في الضغط ولا حاجه، بس هي بتعلي صوت الموتور في المنطقه دي. طبعا انا لو شايف في رواسب هنا المفروض ان انا انضفها واخلي المنطقه دي ايه ناعمه ما فيهاش اي رواسب عشان ما تخليش الموتور يطلع صوت عالي. دلوقتي دي الامبيلر برضو في بعض الترمبات بتبقى موجود عليها ايه رواسب صغيره كده برضو، دي بتعلي صوت الموتور. دلوقتي هنا الريشه دي مصنوعه من النحاس، وهي يعني ريشه اصليه لان الموتور ده كالبيده، ودي ريشه اصليه عشان كده الريشه دي شغاله كويس ما فيهاش اي مشكله. دلوقتي احنا هنفك المسمار ده عشان نطلع الامبيلر. وعشان نفك المسمار ده لازم ايه لازم امسك العمود من ورا من هنا زي ما انتم شايفين اهو. هنشيل الريشه دي الاول عشان نقدر نمسك العمود ده بالكلابه، او ممكن نحطه على المنجله وبعد ما نحطه على المنجله نفك براحتنا. دلوقتي انا هفك الريشه دي الاول، نجيب مفكين عادي كده فكت معايا اهي. امسك الجزء ده بالكلابه كده تمام، وابتدي افك ايه كده. فكت معايا بكل سهوله. تمام كده الريشه فكت معايا بكل سهوله. طيب دلوقتي انا عايز اطلع الريشه دي. في بعض المواتير بتبقى الريشه دي بتبقى ماسكه على الموتور او ماسكه على الاكس هنا، ماسكه جامد ما بتبقاش راضيه تطلع بسهوله. نتعامل معاها ازاي؟ نجيب مفكين كده نيجي قدام بعض كده، نحط الاتنين قدام بعض هنا ونروح عاملين كده. طلعت هي معايا حته صغيره. بعد كده احط المفك بتاعي تحت الايه في هنا عصب هنا، لان انا لو عملت كده دي ممكن تتشرخ وتبوظ. انا هحط هنا تحت العصب، واخدين بالكم اهي. والمفك التاني برضه شرحه واضغط كده. طلعت معايا ايه الريشه. ده هنا عندي ده الفيتشر كي والفيزر كي، وده الحشو القديم. احنا دلوقتي هنطلع الحشو القديم او الميكانيكال سيل اهو. نسحبه كده اهو.
نشيل القطعة التانية اللي موجودة. زي ما انتم شايفين كده. تمام. ده الحشو القديم. طبعا القطعة التانية اللي طالعة من تحت طلعت مكسورة. بيبوظ ازاي بقى، او المشكلة دي اللي بتخلي الميكانيكال سيل ده يبوظ ايه؟ هنا زي ما انتم شايفين، لو خدت بالك كده جوه في الكاميرا هتجيبها. هي مش جاية، بس انا هوريهولكوا ان شاء الله. طلعوا، خلي بالكوا كده اهو اهو. في 2 اورينج، واحد اهو والتاني اهو. الاورينج ده خاص بالقطعة دي، اللي بيحبس متخليش المية تطلع من القطعة دي. والاورينج التاني ده بيبقى جوه هنا، ده اللي بيبقى على العمود، بيبقى جوه. ده طبعا لو حصل فيه تآكل بيبوظ، لكن هو مفهوش تآكل. المشكلة اللي خلت الموتور ده بيسرب ان القاعدة اللي جوه اللي بتركب هنا اللي هي زي دي، اللي هي الجزء التاني من الميكانيكال سيل، هي اللي فيها مشكلة. هي دي اللي بايظة، دي كانت متكسرة. طيب الميكانيكال سيل الجديد اهو، عبارة عن قطعتين، القطعة دي والقطعة دي. القطعة دي اللي هي الثابتة، دي الثابتة اللي بتبقى موجودة هنا. القطعة التانية دي اللي هي بتلف مع العمود، دي بتكون ثابتة تركب كده اهو، والتانية بتبقى راكبة عليها كده. اللي بيحبس المية بقى ما بين الاتنين دي بتبقى كده. طبعا زي ما قلنا المية موجودة في الجزء ده، المفروض ان المية بتحاول ان هي تهرب من هنا او من هنا او من هنا. المية تيجي تهرب من هنا هتلاقي ايه، الاورنج ده موجود، فبالتالي مش هتدخل من هنا. طيب المية ممكن تدخل من جوه، الاورنج اللي موجود جوه ده اللي هو ده اهو، هو اللي هيحبس المية ما يخليهاش تدخل على العمود. طب ما بين الجزئين بقى ايه اللي هيحبس المية ما بين القطعتين؟ دي قطعة سيراميك ودي قطعة خزف، بيبقوا كده. طبعا مع الدوران الاتنين مفيش مسافة ما بينهم تعدي منها المية، وبيلفوا على بعض كده، فبالتالي المية ما بتخرجش منهم. والقطعة دي مع الاحتكاك الاحتكاك الناتج عن الدوران ده، القطعة دي بتسخن، لكن المية هي بتبردها، بتبرد عن طريق المية. هما بيلفوا كده، دي بتبقى على العمود ودي بتبقى ثابتة، بيلفوا كده، لكن هي ما بتتاكلش عشان خاطر المية بتعمل عملية تبريد للسيراميك ده وللخزف ده. تعالوا نركب ونشوف ايه الدنيا هتمشي ازاي. دلوقتي دي القطعة الثابتة هتركب في الجزء الثابت. هنركب دي هنا،
طيب يعني هي مش عايزة تنزل، لازم ننضف مكانها الأول.